السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المشاهدين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله، اللي غنشرح فيه بعض النقاط اللي كتعلق بليموبيليزاسيون دي الشارج، يعني لا كلاس 6. اش من حالة فاش كنستعملو هاد ليموبيليزاسيون دي الشارج، دونك يعني بعض لي شارج كيتحولوا ليموبيليزاسيون. الحالات فاش كنستعملو يعني هاد الحساب باش نحولو لي شارج اللي عندنا في لاكلاس 6 ليموبيليزاسيون، عندنا اما كنستعملو ترانسفير د الشارج هنا لاكلاس 7 ou bien immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même حتى هي في لاكلاس 7. كيف ما كتشوفوا لي شارج اللي ديجا مسجلين في لاكلاس 6 يعني غادي يمشيو ديريكتومون لاكلاس 7، يعني لامبو سورا نوتراليزي، يعني ما عندوش حتى شي ايفي على حساب لامبو. دونك جوسكا مانتونون سي تري بيان. باش تفهم يعني هاد الحالة هادي خاصك تتبع يعني لا فيديو من الاول حتى الاخير. بور لو ترانسفير د الشارج عندنا فيه ثلاثه د الحالات: ترانسفير د الشارج ديكسبلوطاسيون، فينانسيير اي نون كورونت. غناخدو الحالة الاولى اللي هي ترانسفير د الشارج ديكسبلوطاسيون. غناخدو واحد لابليكاسيون اون انتربريز باسما لو 5/1/2021 دارت ريغلومون دي فري دان انجينيور بور ان مونطون دو 2000 درهم، يعني خلصات 2000 درهم. الوغ من طبيعة الحال هاد لونتربريز هادي يعني كلفات لنا انجينيور باش يقلب ليها على الماتيريال اندستريال، لقات يعني لي كاركتير اللي بغات دو بون كاليتي كلشي هو هذاك. لو 10/1/2021 بدات في الشراء دان مونطون دو ماتيريال عفوا اندستريال بوغ ان مونطون دو 500,000 درهم. الرميز استفد منها 3%، ليسكونت 2%، ترونسبور يعني الفورنيسور جاب ليه الماتيريال ديالو بوغ ان مونطون دو 5000 درهم، فري دو مونتاج اي دانستالاسيون 6000 درهم. بيان سور هنا اعتبرنا يتسوري بار لو فورنيسور. الطريقه ديال الخلاص دونك النص بار شيك و اي لو ريست ا كريدي دون 18 موا، داكور، ا كريدي دون 18 موا. من بعد الشركه خلصت لي فري دو فورماسيون دي زوتيليزاتور كي سون à l'ordre de 10,000 درهم، يعني خلصت 10000 درهم للناس اللي غيستعملوا هذا الماتيريال هذا. الوغ حنا غادي نشوفوا لو بروسيسوس من الاول حتى الاخير، ونشوفوا من طبيعه الحال شكون اللي غندخلوا المصاريف اللي غادي ندخلوا فيما يسمى بلوكو داكيزيسيون واللي ما غاديش يدخل، ومن بعد نبينوا هاد لو ترانسفير د شارج ديكسبلوطاسيون. الوغ هنا بين لو 5/1 حتى لو 10/1 هنا خلص دي فري اللي هما اونتيريور، يعني خلص 2000 درهم لك لانجينيور. ومن لو 10/1 حتى لا دات دو ميزون سيرفيس نقولوا بانه لو 31/1 سي لا دات دو ميزون سيرفيس، يعني كاع المصاريف من هنا حتى لهنا كيدخلوا كلهم في لوكو داكيزيسيون. ومن هنا المصاريف اللي خلصنا من هنا حتى لهنا ما كيدخلوش، سون اكسكلو، يعني افون اي ابري ما كيدخلوش. دونك هادشي اللي قال لنا سي اون ريغل ديال يعني بيان سور لا نورم جينيرال ماروكين، باش غير نفهموا، لان حنا ما كنقولوش شي حاجه غير هكاك، وانما كاينه اون ريغل ا ريسبكتي. اوكي، الوغ باش نحترموا هاد لي ريغل دونك هنا ان لو كو داكيزيسيون خصنا نحسبوه. دونك حنا حسبناه 500,000 موان ريميز بلوس فري دو ترونسبور بلوس لي فري دو مونتاج دانستالاسيون عطاتنا 496,000 درهم. مزيان. دونك لو 5/1 غادي نديرو لا كونطابيليزاسيون ديال لو ريغلومون ديال لي فري ديال لي زونورير. انجينيور خلصناه لي فري ديالو هما 2000 درهم، تي في على لي زونورير 400 خلصنا وسجلنا بيان سور بار بانك. لو 10/1 دونك لو كو داكيزيسيون اللي هو لا فالور دونطري ديال الموبيليزاسيون دخل ب 496,000 درهم، حسبنا عليه تي في واستفدنا من واحد ليسكونت، و بيان سور لو ريست اكريدي النص دونك 292,840 ولا مواتي خلصها بار شيك بانكير كيف ما كتشوفوا بار بانك. Et vous mettez bien sûr ici comme vous voyez les numéros de compte bien sûr.
دونك هذا بالنسبة لي فخي اللي خلص و لا فالور دونطري ديال ليموبيليزاسيون. من بعد حنا باش نطبقوا اون ريغل اللي قلنا ديال لا نورم جينيرال هي 2000 اللي كاينه قبل، هذه كتسمى دي فري داكيزيسيون، فيه لي فري دونجسترومون داكت كوميسيون لي زونوري كاع هادو كلهم تيقول لنا لا نورم جينيرال خاصنا نحولوهم bien sûr ils seront immobilisés. C'est pourquoi ce sont des charges qui seront immobilisées في la classe bien sûr في l'actif المهم في l'actif. غادي نشوفوا فين هادو المصاريف هادو ce sont des frais كتسموا des frais d'acquisition. alors باش نوتراليزيو هاد لي زونورير اللي في la classe 6 غادي نكريو un compte qui s'appelle voilà qui s'appelle transfert de charge d'exploitation. OK donc 71 97 بنفس le montant 2000 dirhams وتحولوا les charges à répartir sur plusieurs exercices et plus précisément pour les frais d'acquisition d'immobilisation donc de 21 donc احنا حولناهم درنا un transfert de charge vers les immobilisations يعني وهاد المصاريف هادو ils seront حتى هما amortis sur une durée كيتامورتاو على 5 سنين. يعني هادو قانونيا واخا مثلا عندنا هنا لو 5 10 2021 دونك حنا درنا لو 5 1 الا عندنا انفراكسيون داني مثلا 3 شهور ولا شي حاجه ما كناخذوش البروغاتا كناخذوا يعني لاني اونتي لانه انغاجا كيلكو سوا يعني لا دوري ديالها الا كانت اون اني اونتي مزيان كاينه 2 موا 3 موا راه كتحسب اون اني دونك هادو كيتامورتيو على 5 سنوات يعني 2000 مقسوم على 5 غتعطينا اون يعني لامورتيسمون ديالها. Et voilà donc pour le transfert de charge d'exploitation احنا بيناها هنا بالنسبه لهاد الحاله هادي. بالنسبه لي فخي اللي باقيين يعني هادو لي فخي دو فورماسيون سون اكسكلو ما كيدخلوش ولكن كنسجلوهم من طبيعه الحال في لي شارج عاديين. اوكي et voilà donc pour cette vidéo nous espérons inchallah pour la prochaine vidéo باش نهضروا على transfert de charge financière.